شبابنا السلام عليكم، جبت لكم اقوى حداد وابو سندويش بنل وكيسبان. تعالوا خلينا نشوف جوا شلون شغله الخلفة سيوفي. تعال عيني عيني، ها اخوي، هسه هذا شنو؟ سندويش بنل. هذا سندويش. مو هذا شنو، عن متر شغل؟ اي، على المتر حبيب قلبي. إيه. المتر كرسته عمل متر 25. حلو. صافي، ياخذ من يمي صافي مرتاح. حلو. هذا الشغل شوفه بعينك. حلو. تخفيره ماكو، زاوية ماكو، تفتح اباوع كله كفه وكله شو اسمه ماكو. كل لا برغ مبين لا شيء زين. مبين. سؤال، هذا السندويش بنل مالتك شنو صناعته؟ صناعته كله تركي، كله تركي، حديد، السندويش كله تركي. شبابنا اللي يريد ومبين واخويا بتاع سالفة. ومبين العلاوه مال تركي مبين. حلو. شبابنا اللي يريد شيء اقل من البناء، يعني كل احنا اليوم بالعراق اكو ناس متأذين، اللي ما عنده سوي له طابق ثاني كذا، سيوف ان شاء الله اللي يجي من طرفه راح اخلي لكم إله خصم. رقمه، له خصم، عاشت ايدك، ما يقصر وياي. يعني للامانة انا لو ما شايف شغله مرتب وحلو ما اقول لكم ولا اخلي رقمه. تحياتي للجميع. اخوان، اكو شغله نسيناها اللي هي سيارته جوا ومولدته، ولا يحتاج كهرباء لا يحتاج كذا، ويطلع جميع المناطق، يعني جميع مناطق بغداد يطلع. كافة المحافظات. كافة المحافظات. وين ما كان عندك. المحافظات همين. المحافظات. حلو. وين يعني كان اخوان عندك. تعطيه اتصال على وأنا الرقم اللي أجي. موجود، يجيك يشغل سيارته ثاني يوم وين يمك.